منيا المكمل اللي كانت من بين كذلك ارقى الحلقات، ولكن ربما ما بغاتش تدوز. Alors دابا انا غادي نهضر لكم على l'émission فاصل ونواصل، وعطيوني واحد 5 دقائق من وقتكم. Alors انا متواصل معايا فريق الاعداد، و d'ailleurs فريق الاعداد اسفه، انا باقي بيني وبينكم bloc. نهضر على زكريا وفوزيه بحفظ النسب بطبيعة الحال، غير السمية وراكه. ما تقلقوش مني، انا tout simplement حسيت انكم سلبتوني حقي في الرفض او القبول، حيت كون قلتوا لي في الاول طبيعة البرنامج غنقول لكم انا ما باغاش نديرها. انا ما كنتش غنكرفس فريق العمل ديالي، وانتم ما كنتوش غتكرفسوا الفريق ديال العمل ديالكم. انا عارفه شحال كيتقام plateau de tournage، وهو واقف ب les techniciens ديالو، بال figuration، بكلشي. وتا انا مرات حبيبي زور création مسكينه مصايبه ليا البيسه وفرحانه بيا. حليم بركات جاي مسكين من فاس، 10 الصباح كان عندي في بن سليمان. حتى انا فريق العمل ديالي تكرفس معايا، وفرقتي المسرح تكرفسات معايا، داكشي علاش تقلقت. انا اتفهم المهنية ديالكم انكم بغيتوش تصرحوا من الاول بطبيعة البرنامج، انا عارفه راجلي ما كيعرفهاش. المهم بدينا في الاسئلة والاجوبه، كتجاوب هي وعادل بحال بحال، واجوبه ماشي حقيقيه. انا بديت كنت صافي كنتاكد. راه قال لكم مراد في l'interview ديالو ان مونيا ما تعصباتش، حيت واحد الوقت بديت كنطنز. علاش؟ المهم سولتها، قلت لها فضول بغيت نعرف منين كتعرفي فضول. قالت لي فايتين تلاقينا في واحد المهرجان. قلت لها علاش كديري المسرح؟ قالت لي اه. انا كندير المسرح من 2000 حتى لدابا، انا وراجلي في نفس الفرقه، هو الرئيس ديال الفرقة وانا الكاتبة العامه. اي مهرجان ديال المسرح كيكون فيه راه انا automatiquement فيه، حيت حنا في فرقه واحده. وانا كنعرف بنات المسرح كاملين ديال المغرب، لا بنات les ISADAC، لا بنات الكونسيرفاتوار، لا بنات المركبة الثقافيه. Alors كانت فاتي كدير المسرح غنكون كنعرفها. والافظع انهم بغاو يبينوا لي ان كان بين فاتي وعادل شي حاجة وبيناتهم شي علاقه، وانا ما فراسيش. كيف يعقل نجمه بالحجم ديال فاتي وعندها وليد كتربي فيه غتجي تفضح راسها في العلن وتقول انها كانت عندها علاقة بفنان؟ ولكن حتى انا راه vraiment سلبتوني حقي في الرفض او القبول. اسفه زكريا، اسفه فوزيه. مهم هضرنا على اساس شنو ال conception ديال البرنامج، الطبيعة ديال الحوار كيف دايره. قلت لهم راه انا زعما هاد المواضيع اللي كنهضر فيها اللي ما كنهضرش فيها، انا ما كنبغيش ندخل في الخصام والخلافات والنزاع بين الفنانين. ما تقولش لي رايك في فلانه عايرت فلانه، زعما هاد ال bad buzz ما كنبغيش. المهم انا جالسة من نيتي، جالسة كنقاد معاهم الطبيعة ديال الحوار، وحسيت بها غاده سرحاني وانا من نيتي كنهضر. المهم ما علينا. Alors ملي مشيت لل tournage، السيناريو اللي دار ليا ان ويلي شنو هادشي هكاكا. المهم الناس وقرات مشيت الراس. المهم السيناريو دار ليا ان مراد مدابز مع المخرج وكيحيح عليه وسط البلاطو، وفهمتي كيتناقروا قدام ال public. وطرات عاودات جوج مرات، ثلاثه، اربعه، وانا جاتني غريبه. مراد كنعرفو ماشي من النوع اللي كيحيح ويعاير الناس ولا يحقر الناس، فهمتي. انا عاشرته، خدمت معاه قبل ما يكون مشهور، وخدمت معاه من مورا ما تشهر. خدمنا في مسلسل قلب مجروح، مسلسل نواره، وخدمنا عاوتاني في اسعافكم. Il n'est pas le genre اللي يحيح. Alors وانا كنهضر مع مراد كنقول له راه المخرج راه كيبقى عنده الهيبة ديالو في البلاطو، زعما ما كاين شي حاجة بينك وبينه، ماشي قدام الناس ولا haut-parleur كلشي كيسمع. كيقول لي لا، راه باغي يصابوطيني وانا اللي جايب ال projet، انا هو زعما انا هو الكل في الكل في البلاطو. وانا عارفاه ماشي متكبر، كنقول لكم خدمت معاه قبل من الشهره، انسان طيب كيحضر راسو، كيدير الدور ديالو وكيمشي في حالاته، وما كتسمعش كاع الغوات وما عمرك تشوفو كيغوت. وتا من مورا ما تشهر خدمت معاه عاوتاني، وانسان طيب كيجلس في l'aire de répétition مع الممثلين عادي. زعما هاد l'attitude شنو؟ زعما جابني بغى يتصور عليا، جاتني غريبه. Alors السيناريو الثاني اللي غادي يدار هي فين كتدخل فاتي وكيبداو دوك المسابقات. المهم داكشي طويل، ساعات ديال التصوير، كنختصر لكم. ديك اللعبة ديال شكون اللي كيعرف عادل اكثر، واش انا ولا هي. انا غنعرفو اكثر، c'est normal، لانني انا مراتو. فاتي منين غتعرفو اكثر؟ Alors صافي جمعت النقاط. مراد الطبع ديالو ماشي هو هذا، انا عارفاه ظريف. هي ما يمكنش تجي تفضح راسها في العلن وهي ام ديال وليد وتجي تقول انها كانت عندها علاقة بشي ممثل. ما يمكنش تقول لي تلاقات براجل في مهرجان ديال المسرح وانا عارفاها ما كديرش المسرح. Alors وهذاك l'attitude والاستفزاز والحيحه مع التقنيين وهذا، جمعت النقاط وانا نحط l'ardoise فوق الطابله وقلت لهم نقول لكم واحد الحاجه، هذه caméra cachée. لا ما لا ما لا. قلت لهم شوف، هاد السيناريو ديال تجيبوني برنامج وتحركوا حق الغيرة ديالي براجلي وهذا، نفس l'histoire تقترحات عليا في caméra cachée وحده اخرى في بلاصة وحده اخرى، وانا رافضه انني ندير caméra cachée. كل مرة كنت كنتحجج بشي سبه ما بغاش ندير caméra cachée. اذا هاد السيناريو بالنسبة لي معاود، زعما كنتو تقولبوني باي انسان واحد اخر الا بعادل. Alors هاد القصة ما غدوش عليا، زعما احترموا ذكائي، الواحد كيخدم الذكاء. هادشي راه caméra cachée. كيقول لي لا والله ما، كنقول لهم والله حتى caméra cachée.